بالحق ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور يا غفور الله إذا دين الله إذا جماعة الله تبارك الله سلام عاشق نزل سيد مولا ربنا مسوسي الله تكبر سي الله تكبر مولا ربنا فرما الله استغفر سلام ما سبحان الله तुम्हें अपना मुस्कुरा मालिक बनायो अल्लाह रब्बना माफ कर दियो Allah